أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأصل التوبة اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يرجو السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذو الجلال والإكرام اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى جميع نعمك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى كل حال نعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا الله هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان الله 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 الحمد لله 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 الحمد الحمد لله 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 الله أكبر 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله الخالق الليل والنهار لا إله إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن
illallah imanım billah. La ilahe illallah emanem minallah. La ilahe illallah emaneten indallah. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah. La ilahe illallahul hakkan hakka. La ilahe illallah imanen ve sidka. La ilahe illallah ta'abbuden ve rikka. La ilahe illallah telattufan ve rifka. La ilahe illallahul kable kulli şeyin. La ilahe illallahul ba'de kulli şeyin. La ilahe illallahu yabka rabbana ve yafna ve yemutu kulle şeyin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul yakin. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahul halimul karim. La ilahe illallahu rabbus semavati sabbi ve rabbul arşil azim. La ilahe illallahul akramul akramin. La ilahe illallahu erhamur rahimin. La ilahe illallahul habibut tawabin. La ilahe illallahu rahimul masakin. La ilahe illallahul hadiyul mudallin. La ilahe illallahu delilul hayirin. La ilahe illallahul amanul khayifin. La ilahe illallahul gayasul mustagisin. La ilahe illallah khairun nasirin. La ilahe illallah khairul hafizin. La ilahe illallah khairul varisin. La ilahe illallah khairul hakimin. La ilahe illallah khairul razikin. La ilahe illallah khairul fatihin. La ilahe illallah khairul gafirin. La ilahe illallah khairur rahimin. La ilahe illallah vahduhu ve saddaq vaduhu ve nasser abduhu ve azze junduhu ve ahzam el ahzab vahduhu ve la şeyye ba'da. La ilahe illallah ahlun ni'meti ve lehu fadlu ve lehu sana'ul hasan. La ilahe illallah adada khalqi ve zinata arşihi ورضا نفسي وامداد كلماته. لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية. لا يشره ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا مانع لما أتيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحان ربي العلي على الوهاب سبحان ربي العلي على الوهاب سبحان ربي العلي على الكريم الوهاب يا وهاب سبحانك ما عبدناك حق عبادتك سبحانك ما عرفناك حق معرفتك سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحان الله العبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
Subhanel Melikül Kuddus, Subhanel Zel Mulki vel Melekut, Subhanel Zel İzzeti vel Azameti vel Kudreti vel Heybeti vel Celali vel Cemali vel Kemali vel Bekai, Ves Senayi ve Ziyayi Subhanel Melikel Hayyel Ezi la yenamu ve la yemutu Subbuhun Kuddusun Rabbena ve Rabbel Melaiketi ve Ruh Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu الذي لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق Ya Fettah, Ya Alim, Ya Kabid, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi, Ya Muiz, Ya Muzil, Ya Sami, Ya Basir, Ya Hakim, Ya Adil, Ya Latif, Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Gafur, Ya Şukur, Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqit, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Kerim, Ya Rakib, Ya Mujib, Ya Vasi, Ya Hakim, Ya Vadud, Ya Majid, Ya Bais, Ya Shahid, Ya Haq, Ya Vakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Masi, Ya Mubdi, Ya Muid, Ya Mahya, Ya Mumit, Ya Hayy, Ya Qayyum, Ya Vajid, Ya Majid, Ya Vahid, Ya Ahad, Ya Samad, Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqaddim, Ya Muakhir, Ya Awwal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Wali, Ya Mutali, Ya Barr, Ya Tawwab, Ya Munim, Ya Muntaqim, Ya Ghafur, Ya Rauf, Ya Malik al-Mulk, Ya Zul Jalali wal-Ikram, Ya Rabb, Ya Muqsit, Ya Jami, Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Mati, Ya Mani, Ya Dar, Ya Nafi, Ya Nur, Ya Hadi, Ya Badi, Ya Baqi, Ya Waris, Ya Rashid, Ya Sabur, Ya Sabur, Ya Sadiq, Ya Sattar, Ya man taqaddasan l'ashbahi zatuhu wa tanazzahan mushabahati l'amsali sifatuhu wa ya man dallat ala wahdaniyatihi ayatuhu wa shahidat bi rububiyatihi masnuatuhu wahidun la min qillah mawjudun la min illah Ya man huwa bil birri marufun bil ihsani masufun marufun bil ghaya وموصوف بلا نهاية أولا قديما بالابتداء وآخر كريما بالانتهاء وغفر ذنوب المذنبين كرما حلما يوم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا دائما بلا فناء وَيَا قَائِمًا بِلَا زَوَالِ وَيَا مُدَبِّرًا بِلَا وَزِيرٍ سَهِّلْ عَلَيْنَا وَلَا وَالِدَيْنَا كُلَّ عَسِيرٍ يَا دَائِمًا بِلَا فَنَائٍ وَيَا قَائِمًا بِلَا زَوَالِ وَيَا مُدَبِّرًا بِلَا وَزِيرٍ سَهِّلْ عَلَيْنَا وَلَا وَالِدَيْنَا كُلَّ عَسِيرٍ يَا دَائِمًا بِلَا فَنَائٍ وَيَا قَائِمًا بِلَا زَوَالٍ وَيَا مُدَبِّرًا بِلَا وَزِيرٍ سَهِّلْ عَلَيْنَا وَعَلَى وَالِدَيْنَا كُلَّ عَسِيرٍ لَا عَسِيرٍ صَنَاءً عَلَيْكَ أَنْتَ كَمَا أَثْنَيْتَ عَلَى نَفْسِكَ زَجَّارُكَ وَجَلَّ ثَنَاؤُكَ وَتَقَدَّسَتْ أَسْمَاؤُكَ وعظم شأنك ولا إله غيرك يا فالله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته ألا إلا الله تسير الأمور
kulla şeyin halikun la vejhe lel hukmu ve lehi turcun fesekfikumullahu vessemiyul alim hasbunallahu ve kafa semiyallahu limen de aleyh sıvrallahil muntaha Men etesem billahi necca subhan men lem yezzel rabben rahimen ve la yezal kerim la ilahe illallahul halimul kerim subhanallahi ve tebarakallahu rabbus semavati sebbi ve rabbul arşir azim velhamdülillahi rabbil alemin la ilahe İlahen vahiden ehada semeden ferden vitren hayyen kayyumen daimen abada lam yettehiz sahibeten vela velada velem yekun lehu şerikun fil mulki velem yekun lehu veliyyun min zulli ve kebirhu takbira Allahu akbar hasbunallahu li dinina hasbunallahu li dunyana hasbunallahu li ma Hasbunallahu limen bagaleyna, hasbunallahu limen hasadana, hasbunallahu limen kadana bisuin, hasbunallahu indel mav, hasbunallahu indel kabr, hasbunallahu indel mesail, hasbunallahu indel sirat, hasbunallahu indel hisab, hasbunallahu indel miza, hasbunallahu indel cenneti ve nar. حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب لا إله إلا الله سبحان الله ما عظم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أعلم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله حقا اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة فريدة وبالمؤمنين إخوانا وبحضرة الصديق وبالفاروق وبالذي النورين وبالمرتضى أي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين مرحبا بالصباح الجديد وباليوم السعيد وبالملكين القاطبين الشاهدين العادلين حياكم الله تعالى في غرة يومنا هذا اكتوى في أول صحيفتنا بسم الله الرحمن الرحيم وأشهد أبنا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون على هذه شهادة نحيا ولها نموت ولها نبعث إن شاء الله تعالى أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض ورب السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم إن شاء الله تعالى أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض ورب السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم إن شاء الله تعالى أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض ورب السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
الحمد لله الذي أحيانا بعد ما ماتنا وإليه البعث والنشور أصبحنا بأصبح الملك لله العزة والعظمة والكبرياء والجبروت والسلطان والبرهان لله واللالا والنعمة لله والليل والنهار لله وما سكن فيهما الله الواحد القهار أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله والصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله والصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله والصلاة والسلام عليك يا من زينه الله الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله الصلاة والسلام عليك يا من كرم الله الصلاة والسلام عليك يا من عزم الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملائكة إلى يوم الدين وصل على سيدنا محمد في كل وقت مهين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل تاجك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مالك الركاب ويا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب هيا لنا سببا لا نستطيع له الطلبا. اللهم أجلنا مشغولين بأمرك آمنين بعدلك عايشين من خلقك آنسين بك متوحشين عن غيرك راضين بقضائك صابرين على بلائك قانين لعطائك شاكرين لنعمائك متلذذين بالذكرك الفرحين بكتابك مناجين بك في الليل وأطراف النهار مبغضين للدنيا ومحبين للآخرة مشتاقين إلى لقائك متوجهين إلى جنابك مستعدين الموت. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أجل توفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا. اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا
وَتُوبَ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ اللَّهُمَّ بِكَ أَصْبَحْنَا وَبِكَ أَمْسَيْنَا وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوتُ وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اللَّهُمَّ أَرْزُقْنَا لَذَّةَ النَّظْرِ إِلَى وَجْهِكَ وَالشَّوْقَ إِلَى لِقَائِكَ اللَّهُمَّ أَرِنَا الْحَقَّ حَقًّا وَارْزُقْنَا اتِّبَاعَهُ وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابَهُ اللهم ارنا الحقائق للشائك ما حيطافنا مسلمين والحقنا بالصالحين وادفنا شر الظالمين وادفنا شر المخالفين وادفنا شر المنافقين وشاركنا في الدعاء المؤمنين ونبهنا نومة الغافلين وارزقنا شفاعة سيد المرسلين واشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فتل الأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم كرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم عزم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا حبيب التواب توب علينا ويا أمان الخائفين آمنا ويا دليل المطهرين دلنا ويا هادي المضلين اهدنا ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجانا ويا راحم العاصين ارحمنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار اللهم اغفر ذنوبنا اللهم استر عيوبنا اللهم اشرح صدورنا اللهم احفظ قلوبنا اللهم نور قلوبنا اللهم نور قبورنا اللهم يسر امورنا اللهم يسر امورنا اللهم يسر امور ديننا ودنيانا اللهم حصل مرادنا اللهم حصل مرادنا اللهم حصل مراد ديننا ودنيانا والاولادنا اللهم تامن تقاصيرنا اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا والصحابنا والحبابنا والشارنا والقبائلنا ولمن له حق علينا وجميع الأمة محمد عليه الصلاة والسلام وقنا ربنا عذاب القبر وعذاب النار وعذاب اليوم القيامة وأشرنا مع المتقين والأبرار اللهم بحرمة هذه أوراده الفتح افتح لنا أبواب العنايات والكرامات ووفقنا للطاعة والعبادات وحفظنا من الآفات وبارك لنا في الرزق والعمر والعزة والحسنات اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين.